السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعيني حبايبي. اهلا بيكم في بيتكم التاني. ما تركزوش مع ليلي، طبعا النومة مش عارفة، يعني مش فاهمة له حاجة. النهاردة انا هصور لكم، اوريكم مجلسي اخد رأيكم فيه. بصوا، اول حاجة انا اللي دهنت الحيطة بالشكل ده، يعني طبعا يا ريت تقولوا ما شاء الله ولا قوة الا بالله. طبعا انا بعمل يعني حرف كتيرة جدا. ربنا مديني من كل مهنة نصيب الحمد لله. جبت طبعا اللزق اللي هو بيستعمله النقاش في الحاجات ديت، وطلعت اخدت المقاسات وحتى هنا يعني لو تلاحظوا هتلاقوا اثار القلم، يعني اثار القلم هنا. شوفوا كل مسافة هتلاقوا اثار القلم. طبعا المفروض كنت عملت العكس، يعني انا عملت العلامة هنا، كنت احط اللزق هنا مش هنا، فانا حطيته هنا عشان ادهن بين اللزقين، فطلع بالشكل ده الحمد لله. يعني عامة كانت النتيجة كويسة ومرضية. هنا الكنب ده كان بيج. في عندنا محل في طريق الملك فهد، كتير جدا من اهل السعودية يعرفوه، اسمه جزيرة. جزيرة ده الاقمشة عنده بتبدأ من 380 ريال المتر. فطبعا هو كان هيغير خط الانتاج بتاعه تماما من 380، هينزل بقى انواع اقمشة تانية خالص وانواع مفروشات تانية خالص. فكان عامل تصفية للمحل بسرعة عشان يلحق البضاعة وصلت للمستودعات، وعايزين يعرضوها قبل الفصل الجديد، يعني او قبل الموسم الجديد اللي يبدأوا يبيعوا فيه. فمتر القماش نزلوه من 300 و400، عفوا من 380 و400 ل 40 ريال. اخدت القماشة دي، طبعا هي قطيفة. عايزة اقول لكم ان السادة اغلى من المشجر. ده كان ب 380 وده كان ب 400. اخدت 20 متر من السادة و25 متر من المشجر، طبعا عشان الموديل زي ما انتم شايفين كده. كراسي، يعني الكرسي ياخد نفرين. بصوا انا يعني ده ياخد نفرين، بس ان هو كرسي محسوب ان هو نفر واحد. والكنبه الكبيره مقسومه نصين، اقدر ان انا افصلها وانقل يعني جزء مكان كرسي او حاجه كده يعني. الكراسي ديت واخده، الكرسي الواحد واخد 7 متر قماش، والمفروض ياخد 4 متر، بس قالوا لي هاتي 7 متر لان انا عاملاه نظام كابوتوني. كابوتوني اللي هو بيكون الظهر بالشكل ده منغز. الجزء اللي فوق ده كان مربع لحد هنا، لحد هنا، بس المربع ده كان عشان احطه على الايد. بس طبعا انتوا عارفين انا مربيه قطط، فكانوا دايما ينطوا على ايد الكرسي فيوقعوا القطعه دي، فانا حطيتها على الظهر. هنا بقى عندي ورا الباب مش عارفه اتصرف ازاي. عندي اقمشه نوعيتها غاليه قوي، يعني بصوا انا مكلكعه منها حاجات، معلش مش عارفه اطلعها، بس انا عشان عندي صالون. شوفوا ربطته، بصوا انواع قماش غاليه جدا والله يا جماعه. مش عارفه وخايفه ان انا احطها بره في الحوش. وعندي طبعا يعني اقول لكم ايه، الجو حر جدا وما عنديش تكييف بره. التكييف اللي كان بره انا خلعته ووديته مصر. بصوا القطط هنا عاملين معايا ايه، يعني انا فعلا على قد ما بحبهم على قد ما هم فعلا بيأذوني. هنا جبت ايات قرآنية، طبعا على فكرة هي ضخمة، انتوا يمكن شايفينها صغيرة. هنا المعوذات. هنا طبعا الستاير بعد ما غسلتها استقبالا لشهر رمضان. الستاير انا اللي مفصلة، لسه كنت دلوقتي بقول لكم ليا من كل مهنة نصيب. انا بحب تفصيل الستاير قوي، وبعدين هي سهلة مش صعبة يعني. شوفوا القماشة دي لقيتها انسب حاجة لايقة على الكنب. طبعا هي قطيفة، مش عارفة بقى باينة.
قطيفة بالشكل ده. بحب اللون ده قوي. ديت كانت الماسكات اللي هي بتاعت الستارة اللي بتبقى زي كده، شوفوا اللي بتبقى زي كده اللي بتمسك الستاير. انا قطعتها وركبتها بالشكل ده، ادت الشكل الجميل اللي انتوا شايفينه. طبعا الزرع في كل حتة في البيت بيكون طبعا بيدي فخامة وبيدي شكل حلو قوي للمكان، وبعدين بيدي راحة نفسية. هنا عندي طبعا ديت نخلة، كل اللي بيشوفها بيفكرها طبيعية، هي طبعا مش طبيعية وبالعكس دي خفيفة جدا. اخدت الرف ده من ايكيا. التحف اللي عليه اخدتها من هوم سنتر. هنا تحفة، دي التحفتين بقى اللي جنب بعض دول كان عليهم حاجة زي الازاز كبيرة، عارفين شكل ايه؟ شكل الدورق، ازاز ذهبي ضخمة. الاتنين طبعا وقعوا من على الترابيزات اللي هي الترابيزات الجانبية زي كده، اتكسرت. فقمت انا لماهم بقى كده على جنب، حطيتهم فوق، قلت مش مشكلة، ممكن نبقى نحط فيها ايه فحم ونعمل بخور وكده يعني. انا ما بحبش على فكرة ان انا احط مثلا الشكل ده، مش لازم عشان انا محتاجة اباجورتين فان انا اجيب الاباجورتين نفس الشكل، بالعكس يعني انا بحبش الروتين دايما يخلي الحاجة كئيبة. وعلى فكرة بالنسبة للقماش بتاع الكنب، يعني انا حاجة اكتشفتها ان كل ما كانت القماشة مشجرة كل ما كانت بترخص، وكل ما كانت الحاجة بتميل للسادة وما كانش فيها تشجيرة كتير فبتكون اغلى. فانتوا خدوها قاعدة ان يعني ان دايما المشجر موته يعني بتخلص بسرعة ما بتستمرش، والسادة بيفضل موته طول العمر. هنا طبعا الشاشة ما لقيت لهاش مكان احط فيها، طبعا هي محطوطة بميل. الشاشة دي 70 بوصة، انتوا شايفينها على فكرة صغيرة بس هي كبيرة. عايزة اقول لكم ان انا مش مستفيدة منها حاجة خالص، مش بشغلها لان احنا قعدتنا مش هنا. الشاشة اللي تحت ديت انا حطاها لان احنا حاطين كاميرا بره سور البيت، لان احنا اتعرضنا قبل كده لموضوع يعني ربنا بقى يبعد عنكم. حد كان بيحاول يفتح علينا الباب فكان لازم اننا نبقى حاطين كاميرا. طبعا هي الكاميرا مش مبينه حاجه دلوقتي بره لان احنا ما ولعناش النور اللي بره الباب، هنولعه بعد شويه. بس عندي الجزء ده برضو اباجوره بس بشكل تاني. انا بحب الزرع قوي في كل حاجه. الاباجوره دي كانت جايه لي هديه على فكره من واحده، هي اميره. طبعا الحاجات اللي كانت اللون ده كان ابيض عشان يعني تدينا انا بقى الحاجات اللي بجيبها وبتكون رخيصه عايزه اقول لكم ان الوانها ما بتغيرش معايا وبتفضل زي ما هي. المخدات ديت كانت ببواقي القماش اللي فاضله من المصنع، جاب لنا باقي القماش قمت انا عاملاها. الجزء ده الذهبي كان من محل اقمشه فساتين السهره، يعني مش من محل اقمشه بتاعت كنب، لا دي من محل فساتين. لقيت ان الموضوع سهل قوي. الناس بتقعد تدور، بروح الاقيها مثلا في محلات الاقمشه المتر ب65 ريال، انا جايباها من محل اقمشه الفساتين يعني ابو 65 ريال ده اللي هو محل اقمشه الكنب والستاير، لقيتها في محل اقمشه الفساتين ب10 ريال، المتر ب10 ريال. متر واحد عمل لي 6 مخدات بالشكل اللي هو المستطيل ده. عندي هنا الفازة. بصوا الورد ده على فكرة غالي قوي، مش رخيص، كنت جايباه تقدروا تقولوا تحويشة العمر يعني وردة كل ما كان هوم سنتر يعمل تخفيض، الوردة مثلا كانت بتوصل ل25 ريال الوردة الواحدة، الاقيها مثلا في التخفيض ب10 وب12، فاهمين ازاي؟ او مثلا شارية 2-3 واحطهم في الفازة. كل ما كبر الورد وما كانش الوان بقى كتير قوي اوفر، يعني انتوا دايما خلوا ايه الاخضر زياده، الابيض، الاصفر، مثلا ايه تاتش برتقاني، يعني بصوا هنا البرتقاني قليل قوي.
بس وكل ما كان ضخم كل ما اداكي كده ايه يعني رهبة، يديكي كده انبهار اول ما تدخلي المكان. بس يا حبايبي، وادوني رأيكم لو في اي ملاحظات. طبعا الستائر الحمد لله غسلناها، عايزه اقول لكم ان هي كانت تقيله جدا. دي ستاره واحده ودي ستاره واحده، بس هي عشان العرض مش عرضين فاضطريت ان انا اجيبها نظام اطوال. يعني الجزء ده اللي هو الاتنين اللي جنب بعض دول، دي جزئين ودي جزئين. كل جزء 3 متر، يعني 3 6 9 12. دي 12 متر ودي 12 متر. الاكسسوار اللي فيها ده كنت واخداه الاتنين مع بعض طقم ب20 ريال. هي كانت سعرها تقريبا في حدود ال80، بس طبعا التخفيضات بتاعت هوم سنتر بتوصل ل70%، فجبتها ب20 او بحاجه و20 يعني. عندي هنا كمان بحب الاشكال ديت اللي بتكون، لا انت بص، انت مش تبع التصوير، انت مش تبعنا دوت حبايبي، مش للبيع. ده كان ضخم جدا بس هو تعبان الفترة ديت وشعره بقى بيقع خالص. حبيبي ليلي عسل، ليلي جميل، ليلي قمر. هو مش امور خالص على فكرة. نرجع لموضوعنا هنا. ديت كانت فيها 5 كور، بس 2 منهم عيالي جم يلعبوا بيهم فوقعوا اتكسروا، هم اكريليك. وكانت ديت جولتنا السريعة في مجلسي النهاردة. اتمنى يكون عجبكم، ولو انتوا عندكم اي مقترحات للموضوع اللي ورا الباب هناك ده ارجوكوا قولوا لي اعمل ايه. يعني انا مامتي بتقول لي طلعي القماش واقلبيه على ظهره وطبقيه كده بالطول وحطيه تحت قعدات الكنب، بس طبعا يعني ده قطيف، ازاي ان انا اعمل حاجه زي كده؟ اخاف طبعا، وبعدين القماش مش رخيص. فاتمنى ان انتوا تقولوا لي ارائكم ومقترحاتكم، واتمنى يكون جولتنا النهارده عجبتكم. ومن فضلك دوسي لي لايك وحطي لي كومنت لو حابه. وشكرا ليكم يا حبايبي على الدعم وعلى كلامكم الجميل في فيديوهاتي اللي قبل كده، وعلى الكلام الجميل اللي انا اتعودت عليه منكم يعني. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.